السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في محلة اثاث ثقة. اثاث ثقة كما وعدتكم المفاجأة رانا فيها دوكا، رانا جبنا لكم المفاجأة اللي راح نقول لكم عليها. المفاجأة هذه راح تربح ال client من ناحية كما يقول لك تاع ال côté تاع الجيب، ومن الناحية المعنوية باش يزيد يدير بها concurrent مع client واحد اخر ومع les clients هنايا في مدينة القليعة. المفاجأة هي انه درنا لكم petit code، ال code هذا يمشي لل client، ال client هذا كي يدخل للمحل نساعدوه ومن بعد يقول لك انايا راني متابع تاعكم الوفي ونعطيك، يعطينا le code. le code هذا راح تزيد تهبط له مليون في السومه. لو نعطيكم مثال كما يقول لك مثال حي على le code هذا، الكود هذا واسمه MDC. Le MDC هذا c'est un code، كي تدخل تقول لي MDC انا نفهم بلي راح نزيد نحي لك le tant le montant، راح نحي لك مليون. نعطيك مثال، هذا الصالون ديال 12800، انا كي تجيني client يقول لي شحال تساعدني، نقول له 12 و 500، نحي له 3000 دينار. بصح لو كان غير ما يقول لي le montant le code، انا واش ندير له؟ نزيد نحي له مليون، حاب يقول يولي ب 11 ونص، ونزيد ندير له ال cadeau من عندي نقلو حتى للدار، يوصل حتى للدار. هذا في les salons، كاع les salons. Le code هذا اشفاو عليه مليح، MDC code هذا هو اللي راح يزيد يربحك في جيبك. عندنا هنا في محلات اثاث ثقة. هذاك مثال واحد اخر، هاوليك هنايا الصالون huit places، هذا مخدوم كاع بال bois rouge، حاجة شابه، anti-tache في الفاولو في ثمن بلايص. الصالون هذايا يسوى 14800، يجيني client يقول لي شحال تساعدني، نقول له نحسبوا لك 14 ونص. كي يقول لي le code MDC انا واش ندير في بالي؟ يولي له الصالون ب 13 ونص، تهبط له هذاك المليون، يزيد يهبط له هذاك المليون، ونزيد ندير له cadeau من عندي النقل نوصلوه له حتى للدار. هذا الثقة toujours تفاجئكم بجديد، تعطيكم جديد، توريكم جديد. Toujours عندنا les salons plusieurs modèles، دوك نوريكم كاع les salons les produits تاعنا. هاو les salons تاعنا، هذا الصالون كيف كيف كمثله وكذلك يسوى 12%. هاوليك جا خدمناه cassé، نخدموا les couleurs اللي حبيتو بال tissu اللي حبيتو. هذايا مخدوم بال anti-tache Galaxy premier choix، حاجة في الشباب، تربح معنا la couleur، تربح معنا حتى les mesures. الوقت ومحدوديه في الوقت، يومين 3 ايام يكون عندك في الدار، حنا نصنعوه. هذا الثقة toujours باش تثيق روحها مع ال client، راه يدير لكم toujours مفاجات جديد. تابعونا في الصفحة، toujours راح يكون جديد. شوف les salons، دور لي منا في les salons. هذا six places يدير 13%، نحسبوه فيه 13 ونص، كي يجينا client نحسبوه له 12 ونص ب le code toujours le MDC. Le MDC هذا code spécial بين ال client وال vendeur تاع المحل، واللي هو انا و l'équipe تاعنا اللي راهم غايبين، راهم congé، وربي يحفظهم ان شاء الله يولوا معنا toujours كالعادة. مرحبا بكم معنا toujours، وان شاء الله نكونوا عندنا حسن الظن تاعكم. و toujours في الكود هذا باش نذكركم ونفكركم، كود هذا راه عنده محدودية في النهار. الكود هذايا نهار تاعو في 10 ايام، حاب يقول من ال premier le 10، حنا درنا لكم من ال premier le 10، من ال premier le 10 عندك غير profiter l'occasion باش تنقص على جيبك. كما قلنا لكم خوتي يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. الكود هذا درناه على جالكم، عنده toujours des délais تاعو 10 ايام. واش راح نقول لكم خوتي، تفضلوا معنا ويعطيكم الصحة على التفاعل تاعكم في la page تاعنا. كثرونا من ال j'aime، كثرونا من ال j'aime، وان شاء الله راح يكون جديد، راح يكون جديد في حوايج واحد اخرين مور هاد العفسة اللي درنا لكم. حنا كل يوم رانا نجيب لكم عفايس جدد باش حنا نفرحوكم وانتم تفرحوا بينا. سلام.